السلام بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. فبداية الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة، نتمنى انكم تشتركوا في القناة بالضغط على الزر الاحمر وكذلك على الجرس باش يوصلكم كاع جديد، وما تنساوش like الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه من الاصدقاء والاحباب. ففيديو اليوم ان شاء الله غادي نقدموا فيه وجبة صحية بزاف ولذيذه للرضع، فغنيه بزاف بالمعادن وكذلك بالفيتامينات، فمفيده بزاف للرضع. فهاد الوجبة ممكن نعطيوها ابتداء من 6 اشهر وما فوق. فغادي نحتاجوا اليقطين او القرعة الحمراء، عندنا الجزر، عندنا الموز، وكذلك عندنا واحد شوية تقريبا معلقه ديال الزبيب او العنب المجفف. فهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو في الوجبة ديالنا. فانا هنايا نقيت هاد الخضر وكذلك غسلتهم جيدا. غادي ناخذ كاسرونه فاش غادي نطيبوا الوجبة ديالنا، غادي نقطعوا خيز رقيق وكذلك القرعة حتى هي غادي نقطعوها رقيقه. فهاد الوجبة راه ما فيها لا ملح لا سكر، ففقط اكتفينا بالحلاوه ديال الخضر وكذلك شوية ديال الزبيب، فهو عطاها واحد المذاق زوين. من بعد ما قطعت هنايا الخضر ديالي، غادي ناخذ واحد المعلقة تقريبا هكا كبيرة ديال الزبيب، وغادي نضيف هنا كاس ديال الماء الجهد اللي غادي يطيبوا فيه هاد الخضر كاملين. غادي نديرهم على النهار اللي تكون مهيله. من بعد ما كيطيبوا هنايا كيف ما كتلاحظوا راه يعني كيوليو طايبين، غادي نضيف هذيك الموزه اللي من بعد ما قطعناها هكا دوائر رقيقه فوق الخضر، من بعد ما حيدناها من فوق النار مباشرة. من بعد غادي نطحنوه هنايا بال mixeur اولا بال bras mixeur، غادي نطحنوه جيدا حتى كيتطحنوا المكونات اللي معنا كاملين بهذه الطريقة. فهاد الوجبة راها بنينه بزاف، كتعجب الوليدات وكذلك مفيدة بزاف وصحية. فدائما نوعوا لهم هكا، ما نبقاوش نديروا لهم غير الخضر، ضروري ما ندخلوا لهم شوية ديال الفواكه، شوية هكا ديال التمر، شوية ديال الزبيب، الفواكه الجافه، يعني هادشي كيعجبهم وكذلك مفيد بزاف ليهم. فمن بعد ما هنايا طحنا الوجبة ديالنا كيف ما كتلاحظوا، غادي نديرها هنايا في الطبيصيل اللي غادي نقدمها ليه، نخليها نوكلها ليه بحال هكا. بطبيعة الحال كنخليوها حتى كتبرد، هنا كانت مازال سخونة كنخليوها كتبرد هكا شوية وكنعطيوها ليه بالصحة والعافية ان شاء الله. فنتمنى وجبة اليوم تعجبكم وان الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. نتمنى انكم تشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة، وكذلك تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كاع جديد، وما تنساوش like الى عجبكم الفيديو تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب. وشكرا لكم حتى الفيديو مقبل ان شاء الله.